السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة وفيديو جديد. اليوم إن شاء الله هو فيديو يوم الاثنين 20 نوفمبر 2017. كيف ما كتشوفوا اليوم الحمد لله فقت بكري بزاف، باقي الظلام في الزنقة. فقت مع 6 ديال الصباح، حتى الصلاة ديال الفجر باقي الحال عليها، ولكن قلت معليش نبدا النهار بكري فيه خير. واخا نعرف راسي ملي غتوصل 12 غنلقى راسي مدوخة بالنعاس، ولكن معليش. فقت ووجدت شوية ديال القهيوة، شعلت البيسي، ونشرت واحد الفيديو، هو الفيديو ديال اليوم اللي قبل البارح، اللي بزاف بكم قالوا لي فيديو عملتيه بكري. كنت كنظن وقيلا نشرته مع 6 أو 7 ديال الصباح، أغلبية مع 6 ديال الصباح أو 6 ونص. فقت نشرت هذاك الفيديو، وبقيت كنتفرج فيا شوية في اليوتيوب، وفتحت واحد الكتوبة ديال الطبخ، واحد الكتاب ديال الخياطة كنت شريته من أمازون. الأسبوع اللي فات شريت واحد المجموعة من الكتب، وباقي في هذا الأسبوع غيوصلني بشوية بشوية. هنايا قلت نغتنم الفرصة ونوريكم كيفاش كنشري من أمازون الكتب. أنا كنشري الكتب مستعملة، وأغلب الكتب اللي كنشريها من أمريكا، لأن الكتب تما عندهم المستعملة رخيصة بزاف. خصوصًا أنني كنفضّل اللغة الإنجليزية على اللغة الفرنسية، وأيضًا كنرتاح في الطبخ الأمريكي، طريقة الطبخ الأمريكي على طريقة الطبخ الفرنسي، لأنها كتجيني شوية معقدة خصوصًا في الحلويات و حلويات المكرون إلى آخره، كيجيني داك الشي معقد، كنفضّل طريقة الطبخ الأمريكي. فلذلك أنا كنشري الكتب بزاف من أمازون، وكنشريهم من فحال تقول المكتبات ديال الكتب المستعملة اللي كاينة في أمريكا. هنايا واحد الكتاب ديال الخياطة ديال مارتا ستيوارت، في الحقيقة ما فيهش غير الخياطة، فيه الطرز، فيه كيفاش تصنع الدومة ديال الأطفال من الثوب، فيه بزاف ديال الستائر يعني الريدويات، فيه بزاف ديال الأفكار، وحتى الصور ديالهم كيعطيوك أفكار ديال الديكور، يعني كينشطوا العقل ديالك باش تبدع وتجدد في الديكور ديال المنزل ديالك. أنا كيعجبني هاد الكتب بزاف، لأن كيف ما قُلت غير كنشوفهم كيعطيوني واحد الفكرة، أفكار جداد. آآ يعني كيخليو العقل ديالك يفكّر ويجي بأفكار جديدة ديال الديكور. في نفس الوقت كنشرب القهوة ديالي وكليت الطريف ديال الخبيز فيه شوية ديال العسل. هاد الكتاب هذا حتى هو كنت شريته من أمازون ديال مارتا ستيوارت. هنايا غنوريكم الطريقة اللي كنتبعها باش كنشري الكتب. أول حاجة كنعمل مثلًا الاسم ديال مارتا ستيوارت، كتعجبني هاد السيدة هادي، وكيجي اللائحة ديال الكتب. طبعًا في الأول غادي تجيك هداك البرايم اللي كيتباع في أمازون برايم، اللي كيكون هو غالي، يعني كيكون كتاب جديد. وبرايم كتخلّص على واحد السعر، واحد القَد ديال الفلوس كل عام، باش كيوصلوا لك جميع المسائل اللي كتباع مكتوبة فيها برايم كتوصلك في يوم أو يومين، المهم على حسب، ولكن أغلبية الأوقات كتوصلك في يوم أو يومين. المهم أنا ما كنشريش من هذاك البرايم، ما كنشريش جديد. كيف ما كتشوفوا هنايا الثمن ديال البرايم كان هو 23. أنا اختاريت الكتب المستعملة، وهذا طبعًا من مكتبة فرنسية كيكون شوية غالي. هنايا 8 ديال الأورو مقارنة مع 23 راه ناقص. وكاين أيضًا كيف ما قُلت لكم ملي كنشري من المكتبات الأمريكية أو مكتبات virtual يعني غير في الإنترنت، هُما كيبحثوا على الكتب وكيبيعوهم في الإنترنت، كتب مستعملة بحال اللي غتشوفوا هنايا. غنعمل واحد البحث ديال الكتب باللغة الإنجليزية، كتخرج واحد اللائحة اللي فيها كيف ما قُلت لكم البرايم. ما غاديش نكليكي أنا على البرايم، غنمشي لتحت. تحت منه كاين used books يعني الكتب المستعملة، وهي دائمًا كتكون في حالة جيدة، يعني باقيين جداد، على الأقل نصف الثمن أو أقل. هنايا كيف ما كتشوفوا 4 ديال الأورو، الفوق 11 ديال الأورو مقارنة مع 22. هاد الكتاب هذا ديال الcupcakes 4 ديال الأورو، كتخلصوا طبعًا shipping اللي هي البريد تقريبًا 3. عادةً من أمريكا كيصيفطوا الكتاب ب3 ديال الأورو، فكيتقام رخيص، وأنا كتعجبني هاد الطريقة هادي. وشريت بزاف ديال الكتب
تقريبًا من 2 أغلى كتاب واقيلا شريته ب9 €، بينما إلا شريتهم جداد غيتقاموا عليا بواحد الأثمنة خيالية. المهم اليوم توصلت، ماشي اليوم، البارحة، ولكن ما كانش عندي الوقت باش نشوفهم. فحال هاد الكتاب هذا بغيت نوريكم هنايا الثمن الأصلي ديالو غالي، ولكن ملي كتشريه مستعمل 2 €، كيتقام عليك ب5 €، وجاي من أمريكا أو أقل، 5 € أو أقل. حاجة أخرى بغيت نقول لكم، الناس اللي باغية تشري من أمازون ما تمشيوش direct لو lien اللي كنعطيكم أنا. نقدر أنا نعطيكم واحد الحاجة شريتها بثمن فحال هاد الكيتشن ايد، أنا شريتها ب475€، شريتها في جوان في الشهر ديال يوليو. غنضغط على نفس لو لينك، نفس البائع، نفس الآلة، والثمن ديالها 629 دابا في هاد الوقت هذا. يعني شوفوا نتوما شنو باغيين تشريو، لأن أمازون فيه بزاف ديال الناس كيبيعوا نفس الحاجة. كاين اللي كيطلّع الثمن ديالو، كاين اللي كيهبطوا، كاين اللي كيطلعوا دابا من بعد كيهبطوا. المهم نتوما شوفوا الحاجة اللي باغيينها بالضبط، الاسم ديالها. هاد كيتشن ايد، هاد الميكسر هذا فيه بزاف ديال الأنواع. شوفوا النوع اللي بغيتو نتوما وقلّبوا، شوفوا وقارنوا الأسعار في أمازون. ما تمشيوش دائمًا للرابط اللي كنعطيكم أنا، أو يعني ديروا واحد البحث وتقولوا هذا ماغازان واحد نفس الأسعار، ماشي نفس الأسعار. عادةً الحاجة اللي كتكون مكتوب فيها برايم بحال اللي كتشوفوا تما كتكون مضمونة من أمازون، يعني هو كيتسلم البضاعة من الناس وكيقلّبها وكيتأكد أنها مضمونة، وأغلب و99% كتكون جديدة، وكيعاود هو كيبيعها، ولكن كتكون طبعًا زايدة شوية في الثمن. المهم نتوما عملوا البحث ديالكم وقلّبوا قبل ما تشريو من أمازون. أنا كنشري بزاف من أمازون لأنه كيجيني pratique، خصوصًا أنني جديدة في هاد البلاد. ما كنزعمش نمشي لبلايص اللي بعيدة بزاف، فأي حاجة غتسولوني عليها، بزاف ديال الحوايج منين شريتهم غنقول لكم من أمازون. من ضمنهم هاد المقلة هادي، هاد الطناجر هادو تا هما شريتهم من أمازون، وجاوني من واحد البائع في ألمانيا، ولكن للأسف دابا ما بقاوش ولا كيبيعهم واقيلا مفارقين. أنا شريت 3 ب170€. المهم كثّرت عليكم الهضرة ديال هاد أمازون، ولكن بغيت غير نشرح لكم، لأن بزاف ديال الناس كيسولوني على الأشياء اللي عندي، وأنا أغلبية الأشياء اللي عندي إما إيكيا يا إما من أمازون. وهنايا كيف ما قُلت لكم داز النهار صعيب لأنني فقت بكري، نعست معطلة وفقت بكري، وفي وسط النهار مشيت نعست، ارتحت وقضيت الأشغال ديالي ومشيت تسخّرت إلى آخره. المهم أنا غنوريكم العشاء اللي صاوبت. واحد الوصفة بغيت نشاركها معكم، هي بسيطة جدًا ودغيا كتوجد. هنا غنوجدوا واحد السباغيتي ولكن بواحد الطريقة اقتصادية ولذيذة. هنايا قطعت واحد البصلة كبيرة حمرا، وسوطيتها أو قليتها في شوية ديال زيت الزيتون حتى دبلات، وزدت لها واحد الفلفلة حمرا قطعتها قطع صغيرة. ممكن تستغناو على الفلفل الأحمر، ماشي ضروري. وحكيت 2 ديال الفصوص ديال الثوم فوق من هذيك الفلفلة. وهنايا غنسلق السباغيتي في الماء المملح. من بعد ما كنضيفو السباغيتي في الما ما نحتاجش نزيدو الزيت، فقط نحركوه هكذا قبل ما باش ما يلصقش مع بعضياتو. ملي كنحركوه كنخليوه أيضًا بضع دقائق وكنعاودو نحركوه مرة تانية وما كيلصقش مع بعضياتو. بالنسبة للصلصة هنايا من بعد ما تقلات البصلة، التومة والفلفل الأحمر. الفلفل الأحمر ممكن ما تعملوهش، أنا غير بغيت نزيدو باش نزيد الفائدة الغذائية من هاد الطبق هذا. غادي نتبّل هاد الخليط هذا. غنزيد أولًا الطون، أنا غنستعمل هنايا الطون، واحد العلبة كبيرة ديال الطون اللي مُعلّب في الما. بالنسبة للناس اللي سولوني أين نوع ديال الطون، أنا ما كانش في الحقيقة ما عنديش نوع معيّن، كنشوف اللي جاني رخيص واللي جاني يعني ما فيهش بزاف ديال الأسماء الغريبة في المكونات كنشريه، فما كنشوفش بزاف. باقا ما عنديش واحد الفكرة محددة على الماركات. هنايا من بعد ما ضفت الطون، من بعد ما صفيته من الما طبعًا، ضفت شوية ديال الملحة، شوية ديال الثومة اليابس، شوية ديال السيبولات أو الثوم القصبي، وغادي نحرّك مزيان. ممكن تضيفوا شوية ديال الزعتر، ممكن تضيفوا الكزبرة اليابسة أو القزبور أو المعدنوس اللي بغيتو. زدت واحد العنقة ديال الزيتون، حيت هاد الصلصة هادي ما غنزيدوش لها طماطم، فضروري ما خصها تكون فيها شوية ديال يا إما الزيت يا إما ممكن تضيفوا الماء إلا بغيتو.
ضفت الزيتون اللي ما فيهش العظم، الزيتون الأسود لهاد الخلطة هادي وحرّكتها مزيان. ومن بعد ما تسلق السباغيتي صفيته من الماء وضفته لهاد الخليط هذا، وغنضيف واحد المكون اللي حضرته معاكم اللي هو الشابلور أو البضعة ديال الخبز اللي شاتنا من الساندويتشات وحمرناها في الفران مع التوابل. غنضيف تقريبا واحد الحفينة هكذا صغيرة، كتضيف واحد الطعم جميل جدا لهاد السباغيتي هذا. وفعلًا كيجي هاد الطبق هذا لذيذ وبمكونات اقتصادية ومتوفرة، يعني أي واحد عنده السباغيتي في الدار، واحد الفلفلة زايدة، واحد شوية ديال الزيتون الأسود والثوم راه يعني متوفر، دغيا نشريوه ماشي شي حاجة صعيبة. وكيف ما كتلاحظوا كيجي كمية كبيرة يعني تطعم بزاف ديال الناس، وفي نفس الوقت مغذية، فيها الفلفلة، فيها الزيتون إلى آخره. وهذا هو العشاء ديالنا. عملت السلطة العادية اللي كنعمل بحال دائما، الخس، الذرة، وقليت شوية ديال الحوت هذا الصول، شوية عملت له شوية ديال الفينو لأن ما عنديش الدقيق، وقليته في شوية ديال الزيت ماشي بزاف غير حتى تحمر حيت هو دغيا كيطيب، وزدت له شوية ديال العصير ديال الحامض وشوية ديال آمم الملحة. هذا هو العشا ديالنا. وأنا ملي كنت كنجمع الكوزينة من مورا العشا من بعد ما غسلت اللواني، قلت علاش ما نشاركش معاكم، بزاف ديال الناس كيسولوني على الطريقة ديال التنظيف، الروتين ديال التنظيف. أنا غنشارك معاكم شنو عملت البارح، مع أن هاد الشي كيختلف من ليلة لليلة. هنايا من بعد ما غسلت اللواني وعملتهم يتقطروا، كنرش هاد السائل هذا اللي هو مُعقّم. يعني كاين أنواع في الأسواق التجارية كيتباعوا، ممكن تستعملوا جافيل، ولكن جافيل طبعًا كيف ما كنعرفوا كيدبغ كيحيد الألوان من الفوطات ديال الكوزينة. أنا رشيت لافابو ورشيت هذيك القرعة ديال السائل ديال اللي كنغسل به اللواني، رشيت البونجا، وأيضًا رشيت هادوك القطع اللي كنمسح بهم سطح العمل إلى آخره، حتى هُما رشيتهم بهذاك السائل. وغنخلي هذاك الشي يجلس في هذاك السائل الوقت اللي غنمسح فيه الأواني من الما. غنحطهم فوق الطاولة اللي عندي في الكوزينة على ما رديتهم لبلاصتهم. طبعًا ممكن كيف ما قُلت لكم تستعملوا جافيل تخلطوه مع شوية ديال الما، ولكن من الأحسن ما تستعملوهش في القماش، تستعملوه غير هكذا في الحاجة، في البونجة ديال اللي كنغسلوا بها اللواني، في اللافابو هذاك لوفيي وهذاك اللي كيغسل هذاك اللي فيه المهم الحاجات اللي كتقاس دائمًا، دائمًا، خصوصًا إلا كنا كنطيبوا، كنكونوا كنقيسوا الماكلة، كنقيسوا الزيت، كنقيسوا شحال من حاجة، ومن بعد داك الشي كيتطبّع وكيتوسخ. هنايا من بعد ما رديت حطيت الأواني فوق الطابلة على ما رديتهم لبلاصتهم، هاديك الشبكة حتى هي كنرشها بهداك السائل المُعقّم. وكن حتى هاديك اللي كنعمل فيها المعالق حتى هي رشيتها وغسلتهم بالما. كنحاول نستعمل في الحقيقة الما سخون لأنه كيعقّم حتى هو. ودابا من بعد كنشلل هاد القطع هاد ما عرفتش شنو الاسم ديالهم. هادو مصنوعين من واحد القماش يعني كيمتص الما وكيمسح، يعني كتكون الحاجة مبللة كدوز عليها كيشرب هداك الما. من بعد عصرتهم وخليتهم ينشفوا، كنخليهم ليلة كاملة ينشفوا، كنرد هاد الشي لبلاصتو. الطباسل هاد الشي اللي استعملت في العشا، آمم، الزلافات إلى آخره. وكناخد واحد القطعة ديال القماش اللي غسلته وعقمته وكندوزها على الطابلة اللي كنخدم فيها، وأيضًا تحت الطابلة لأن بزاف ديال المرات كيطيحوا فيها يا إما قطاري ديال الما، قطاري ديال الزيت، أو قطع ديال الخضر، قطع ديال القشرة ديال البصلة، أي حاجة كندوزها هكذا بسرعة على الطاولة من التحت. بالنسبة للأخت اللي سولاتني كيفاش كنضف هاد الفرن، أول حاجة كناخد شوية ديال الثوب وكنحيد القطع ديال الخبز اللي كتكون طايحة فيه أو الخضر أو أي حاجة، كناخد واحد هكذا لانجيت معقمة. هنايا كنحيد القطع، المهم الحاجة اللي ممكن تحرق تبقى لتحت وتحرق. هاديك اللانجيت المعقمة كنعصرها باش كنحيد منها كتكون هي مبللة بزاف عامرة بالما، كنعصرها باش كنحيد منها هداك الفائض ديال الما.
وكنمسح الفرن مزيان من الداخل، خصوصًا إلا كان فيه الزيت. هاد اللانجيت كتحيد هداك الزيت، وكنعاود نمسح بواحد القطعة ديال آمم ورق المطبخ باش كتمتص أي سوائل كتكون زايدة. وهادوك طبعًا الصينية والشبكة كنكون غسلتهم من قبل، غسلتهم عادي بالسائل ديال الغسيل الدلواني. وهذا هو الفرن كيبقى نقي فحال هكذا. وما نساوش نمسحو حتى هادوك اللي كندير بهم الحرارة. هنايا مسحت هاد البلاصة هادي. دايمًا أنا كتكون عندي حيت ملي كنكون كنطيب كنفتحها، كنجبد العطرية، كنجبد الزيت، كنجبد الخل، كنجبد شحال من حاجة عندي تما. فإلا تفكرت بعض المرات كننسى، إلا تفكرت كناخد هاديك اللانجات كيف ما قلت لكم المعقمة وكنمسح. كندوزها هكذا من الفوق. من بعد ما كندوزها كناخد واحد الورق ديال المطبخ، وكنعاود باش يمتص هداك السائل اللي كيبقى. لأنني إلا ما استعملتش هاد ورق المطبخ من الفوق أو فوطة ناشفة، هداك الما فحال اللي كيقطر من بعد ملي كييبس كيجي فحال إلا كتبقى هكذا الما فحال الما قطار على هاديك الماريو. فمن الأحسن أنا نشفوهم مزيان. والأرض طبعًا كتكون عامرة القشور ديال البصلة، طريفات ديال الماكلة، أي حاجة. كنشطّب، واخا أنا ما كنحملش الشطابة، كنفضّل نستعمل هاذيك السبيراتور الخفيفة، ولكن دابا الليل ما بغيتش نعمل صداع. فشطّبت، جمعت الزبل ودوّزت واحد الجفاف فيه هاديك الآلة اللي كنجفف بها. إما كنعمل فيها جافيل بشوية الما، إما كنعمل فيها السائل ديال الجفاف العادي وكندوزها بسرعة هكذا. ودابا هذه الكوزينة جمعتها وصافي وخليتها نقية. وعملت القهيوة ديال الليل. أنا دايمًا كنشرب القهوة في الليل ملي كنسالي. بالنسبة للناس اللي سولوني على هاد الطباصل هادو، كنت استعملتهم النهار اللي عملت البوكاديوس. هاد الزليفات هادو الصغار كنت شريتهم من المغرب، واحد السوق شعبي كيبيعوا فيه الأواني ديال الطبخ. شريتهم من المغرب، ولكن هاد الزلايف هادو شريتهم من إيكيا. اللي عجبني فيهم هو اللون، وأيضًا الشكل ديالهم فحال إلا مصاغبين باليد، يعني ما مقادينش. إلا شفتوا الأطراف ديالهم شوية عوجين. شريت طباسل صغار، كاينين طباسل كبار، وشريت الطباسل الكبار كاع شريت منهم 2. كاينين وأيضًا الكيسان تا هما نفس اللون. كاين الألوان يا إما في الخضر، كاين حتى في الكري، وكاين غوز فاتح. الطباسل الكيسان عفوًا، كاين طوال وكاين الصغار، وكاين اللي عندهم هذاك لتحت فحال الكيسان ديال الصالاد. ومني ساليت جمعت الكوزينة وساليت كلشي، غنجلس نتفرج شوية في اليوتيوب ونرتاح ونشوف الكتب الجداد اللي شريت. وخديت واحد شوية ديال الحلوى جابتها لي صاحبتي اللي عندها العيد ميلاد، جابت لي النصف ديال الطارطة باقا عندي في الثلاجة. خديت منها واحد القطعة وجدت القهيوة ديالي، وغنجلس نتفرج في اليوتيوب شوية ونرتاح ونقوم نشوف شنو عندي ما يعمل من غير المسائل الكوزينة. هنايا واحد الحاجة بغيت نتشاركها معاكم. أنا يلاه مؤخرًا ماشي تكون دابا واحد الشهر تقريبًا شريت واحد الماكينة ديال الخياطة، وبغيت واليوم عاد كتاب أنني نجربها، نشوفها بعدا واش كتخدم مزيان. فغناخد واحد القطعة ديال الثوب وغنجرب فيها جميع الغرزات المكتوبين، يعني اللي هي كتصاغب فحال اللي مكتوب تما. جميع الأنواع ديال الغرزات في هاد القطعة ديال الثوب هادي، باش نتأكد بأنها خدامة. بالنسبة للناس اللي عزيز عليهم الخياطة، كنسولكم واش تبغيو نعمل لكم فيديو كيفاش تستعمل الآلة ديال الخياطة، كيفاش تخيط، كيفاش يعني أفكار على الخياطة أو الحاجات اللي ممكن نعملوهم في الدار ديالنا. أنا ماشي خبيرة في الخياطة، أنا يلاه مبتدئة، ولكن فايتة كانت عندي واحد الماكينة ديال الخياطة، يعني كنعرف نستعملها. وكنستعملها في الحاجات البسيطة ديال المنزل، يعني ما كنخيطش الحوايج ولا شي حاجة معقدة، غير داكشي اللي خفيف. بالنسبة لآلة الخياطة ملي كتشريها عادةً ما كيصيفطوا لك معاها هاد القطعة هادي ديال القماش، هُما بنفسهم الشركة اللي كتبيع الآلة ديال الخياطة كتجربها قبل ما كتصيفطها. هادو هُما الغرزات اللي كتعمل باش كيتأكدوا بأن الماكينة خدامة. وأنا جربت تقريبًا نفس الغرزات في هاد القطعة ديال الثوب هادي باش نشوف واش خدامة مزيان، وجاتني أنا مزيانة، الحمد لله خدامة مزيان.
وأنا دابا فرحانة فحال إلا شي دري صغير شرا شي لعبة جديدة، إن شاء الله بالنسبة لي أنا آلة الخياطة هي من أحسن بالنسبة للسيدة اللي كتعجبها يعني كيعجبها الخياطة والأعمال اليدوية، آلة الخياطة ضرورية جدًا، ما تقولش يعني غنضيّع فلوسي فيها ولا هذا بالعكس كتنفع بزاف، بزاف. هذا هو الرأي ديالي الشخصي، أنا كتعجبني بزاف الخياطة، يعني فرحت ملي تمكنت أنني نشري هاد الماكينة هادي. كنتمنى الفيديو ديال اليوم يكون عجبكم فحال دائمًا، وكنتمنى يكون خديتو منه شي أفكار، تعلمتو منه شي حاجة، وكنقول لكم أيضًا شكرًا بزاف على التعاليق ديالكم الإيجابية، شكرًا بزاف، بزاف، أنا كنفرح ملي كنقرا التعاليق ديالكم دائمًا. الله يجازيكم بخير، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.